دقيقة، لا تخاف لا تخاف لا تخاف لا تخاف. هجموا علي يا الله، ولك بدي اساعد يا ابن الحلال. شباب مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اخوان، وانا الصبح رايح على المحل بدي اساوي حركة انسانية. شايفين الغراب؟ هذا غراب صغير واقع من العش. انا بالسيارة، صفينا السيارة هون، وبدي احاول انزل اساعد واسوي حالي اوروبي على اساس. تمام؟ يا الله خليكم معي. خليكم معي. بس وين هلا كان امه هون؟ امه ها هذيك هي، والله العظيم هذيك هي. شفتوا؟ هاي امه لهالشاب الحلو هذا، لهالشاب هذا. المرة انا بدي اساعده بس اخاف يعضني. تعال خليني اشيلك، اشوف اخاف. تخليني ولا ما تخليني؟ ايش تخليني؟ يا دقيقة، لا تخاف لا تخاف لا تخاف لا تخاف. هجموا علي يا الله، ولك بدي اساعد يا ابن الحلال. بدي اساعد. ابوه الام والاب صاروا اثنين علي. طولوا بالكم يا اخي. وي انت كمان، انت ايش واقف في نص الشارع؟ روح روح لجوا، روح لجوا، روح لجوا. ايوه ايش فيه اجره؟ ايوه احسن شيء احكي مع جماعة الحيوانات خلي يجي ياخذوه. طبعا هون بيتي صاير، ها قريب من بيتي، انا مجبور احكي مع الشرطة. وين راحت الأمية؟ وينها؟ ليش تزعل؟ ليش تزعل؟ ها؟ ليش تزعل الأم والأب؟ ليش تزعلوا؟ الله إذا تقحروني ما أحكي مع الجماعة هذول البوليس، البوليس الحيوانات، شرطة أطفال.